عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبداو ان شاء الله اكزرسيس نيميرو 3 لانديس دو رابستر. هذا الاكزرسيس تري سامبل ساهل في كيسيون واحد. قبل ما تبدا معايا الاكزرسيس كيف العاده نقرا لي نونسي لي دوني كيسيون عاد نبدا معايا في الكوركسيون. دونك عندنا دو ميليو ديفيرون، ولا واحد عنده لانديس ديالو، هذا لانديس ديالو N1 هذا لانديس ديالو N2 كيفصل بيناتهم واحد ديوتر بلون ياك. دونك كاين الريزومي ديال ديوتر بلون سير شوف. المهم عندنا واحد لو غايون انسيدون فهمتي كيدير لنا واحد لونغل دانسيدونس مع هاد لا نورمال، واحد لا بارتي كيوقع عليها ريفراكسيون، واحد لا بارتي كيوقع عليها ريفليكسيون ياك. هذه كتكون واحد لا بارتي واحد النسبه قليله فهمتي، يعني واحد النسبه كبيره كدوز، واحد النسبه قليله كتنكسر. هادشي راكم شفتوه في الكور. دابخي سميتو دوزيام لوا دو سنيل-ديكارت شنو هو ان لونغل دو ريفراكسيون كتساوي لنا لونغل اولا لونغل دانسيدونس كتساوي لنا لونغل دو ريفراكسيون، ولكن كيكون عندهم دو سين اوبوزي، كيكون عندهم لا ميم اونغل ولكن لو سين يعني لورينتاسيون كتكون اوبوزي. تري بيان، كيف ما هو عطاك تما اونتر بارونتيز قالك لونغل دو ريفليكسيون اي بريم ايكال اي، هاد اي بريم ايكال اي في هاد البلاصه هادي عندنا بالراديان غادي تكون عندنا هي موان اي، دونك اي بريم هي موان اي. واضح مزيان. دونك في الكيسيون الاول شنو قال لك؟ قالك غتلقى لي هاد لونغل دانسيدونس اي بحيث ان يكونوا هاد لي غايون هادو غايون ريفليشي و غايون ريفراكتي غيكونوا متعامدين. واضح. دونك السؤال باين، تلقى هاد لونغل اي بحيث ان هادو يكونوا متعامدين. واضح. دونك غادي نطبق التروازيام لوا دو سنيل-ديكارت هاد لو بوين. دونك غنبداو بهاد الميليو هذا، الميليو عندنا لانديس N1 فوا سينيس لونغل اللي كاينه في هاد الميليو اللي هي اي. داكوغ كتساوي لنا اش غتساوي لنا دابا الميليو الثاني كتساوي لنا N2 فوا سينيس لونغل اللي غادي تكون عندنا هنا هي ار. واضح. دابا هنا الار ما خصهاش تبقى، شنو خصني ندير؟ دابا حنا عندنا زاويه قائمه ياك، الا جمعت هاد ار مع هاد بي سور دو بالراديان مع هاد موان اي هادي اش غتعطيك؟ غتعطيك بي سور دو ياك. on a r بلس بي سور دو. بما انني درت بي سور دو راني خدام بالراديان. اتونسيون ملي كنخدم بالراديان كناخذ بعين الاعتبار لورينتاسيون ديال لونغل، يعني المنحى ديالها. هذا هو المنحى لو سونس بوزيتيف تريغونوميتريك. واه يعني لو سونس بوزيتيف ديالو غيكون نيجاتيف. دونك عندنا ار هذا هو لو سونس ديالو غادي في لو سونس سميتو لا ميم سونس مع لو سونس بوزيتيف. هادي هي بي سور دو فهمتي، هذا في لو ميم سونس مع لو سونس بوزيتيف دونك بلس بي سور دو. هادي غادا في لو سونس كونترير دونك غادي تكون عندنا هي موان اي بريم. واضح. موان اي بريم. وشنو قلنا حنايا؟ قلنا بان اي بريم بالراديان، هادي اي بريم بالراديان شنو هي موان اي. دونك غادي نرومبلاسي اي بريم باياش بموان اي. كاين اللي يقول لي وهما في لي دوني قال لك اي بريم كتساوي اي، كاين اللي يقول لي في لي دوني ها اللي عطاونا حنا في لي دوني ما عطاوناش هادي الراديان وهادي بالدوغري. واضح. اذا الا بغيت نعوض هادي هنا غادي ندير ار بلس 90 دوغري، ما نديرش موان بلس لانه ما كنشوفش انا لو سونس، بلس اي بريم. وهاديك اي بريم هي هنا واخا من حقك تعوض اي بريم بي لانك خدام كلشي خدام بالدوغري. اما هنا راني خدام بي سور دو راني خدام بالراديان. نتمنى الامور تكون واضحه. دونك هاد
هادي زائد هادي زائد هادي اش غتعطيك؟ غتعطيك بي 180. اذا اما تخدم بالراديان او لا تخدم بالدوغري. دونك الا درتي بالدوغري غادي دير هي ار زائد 90 دوغري زائد اي كتساوي 180 دوغري. كاين لك تخدم بهادي مزيان، ولكن من الاحسن نخدمو بالراديان. علاش؟ لانه في الفيغور اللي عطاوك نتمايا، الفيغور اللي عندك تمايا عطاك لي فيكتور، انا لي فيكتور لي زونغل عطاهم لك موجهين. يعني هذه واحد عطاك واحد المؤشر بانك خصك تخدم بالراديان. اذا ما خصكش طيح في هذيك البياج ديال ان اي بريم هي اي و تشي ترومبلاسي هنا دير هنا اي تجيك هنا ولا هنا موان واضح. لان غتكون عندك هنا في الاصل هي ار بلس بي سور 2 موان اي بريم ايكال بي، وهاد اي بريم قلنا شنو هي موان. دونك وضحت فوق القياس. يلا نكمل دابا. من هنا غنجبد ار، دونك ار شنو غادي تكون؟ دونك ندير واحد الفليش. ار شنو غادي تكون؟ دونك هنا عندك ار بلس بي سور 2 بلس اي ايكال بي، ياك؟ دونك ار شنو غادي تكون؟ غتكون عندك هي بي موان بي سور 2 موان اي. اش غادي تكون كتساوي لك؟ بي موان بي سور 2 هي بي سور 2 موان اي. ايوا هادي غتمشي ترومبلاسيها هنا، غادي تولي عندك هاد لا غولاسيون دوفيان N1 sinus I égale N2 sinus R. و R شنو قلنا؟ R هي بي سور 2 موان واضحة. sinus بي سور 2 موان I شنو هي؟ كوسينوس I d'après calcul trigonométrique. Donc sinus I est égal N2 cosinus I. دونك يمكن لك تمشي في داك الطريق ديال انك تعوض هنا بغاسين سميتو، يعني تمشي تجبد الكوسينوس من كوسينوس او كاري اي بلس سينوس او كاري اي ايكال 1، ومن هنا تجبد الكوسينوس اي هي غاسين 1 موان سينوس او كاري اي. تمشي ترومبلاسي تما. وكاين عاوتاني طريقه ديال انك عندك هنا السينوس وهنا الكوسينوس، يمكن لك تقسم دير السينوس على الكوسينوس وتلقى الطونجونت. اذا كاين عندك جوج طرق. الا مشينا في الطريق ديال الطونجونت حيت هي الاسهل، الا مشينا في الطريق ديال الطونجونت شنو غتجيك هنا؟ هي N2 égale N1 sinus I sur cosinus I. فهمتي؟ دونك sinus I sur cosinus I هي طونجونت I. دونك هنا تجيك هي N1 طونجونت I. واضح؟ دونك غتجيك هنا صافي. من هنا غنجبد طونجونت اي. دونك طونجونت اي شنو غادي تكون؟ هي N2 سور N1. دونك N2 سور N1. ومن هنا غادي نجبد اي. دونك اي نرجع هنا. دونك اي هي ارك طونجون ديال N2 سور N1. كاينه هاد الطريقه هادي. تمشي دير لابليكاسيون نيميريك ديالك باش تلقى ديك اون ان اي تيغال 1 و ان 2 هي 1.33 وغادي تلقى. نمشيو مثلا اللي ما طحتش عليه هاد الفكره مشى كيخدم بالغاسين. الا بغيتي تخدم بالغاسين غتجيك هنا كتساوي لنا هي ان 2 فوا كوسينوس. انا قلنا كوسينوس شنو غادي تكون؟ هي غاسين 1 موان سينوس او كاري اي. واضح؟ دونك خصنا نحيدو هاد الغاسين هذا، ياك؟ دونك خصني ندخل هنا او كاري وهنا او كاري. غادي تولي عندنا ان 1 او كاري سينوس او كاري اي كتساوي ان 2 او كاري فاكتور 1 موان سينوس او كاري اي، ياك؟ دونك باش ما نطولش لنا الكتابه هنا غنديفلوبي هذا في هذا ناقص هذا في هذا. دونك غتجيك هي ان 2 او كاري موان ان 2 او كاري سينوس او كاري. فهمتي؟ دونك هنا هذا فيه السينوس غندير لوطخ كوتي باش
نعمل بالسينوس. دونك غتولي عندنا هنا ان ان او كاري سينوس او كاري اي. هذا غيمشي لوطر كوتي غيولي بلاص موان يولي بلوس ان دو او كاري سينوس او كاري اي. اش غيبقى لك هنا؟ غيبقى لك ان دو او كاري. مزيان. قلنا غادي نفاكتوريزيو سينوس او كاري اي. دونك غتبقى لك ان ان او كاري بلس ان دو او كاري فاكتور سينوس او كاري اي كتساوي لنا ان دو او كاري ياك. غنجبدو هنا سينوس او كاري اي. دونك سينوس او كاري اي اش غتساوي لنا؟ غتساوي لنا ان دو او كاري سور ان ان او كاري بلس ان دو او كاري. واضح؟ دونك إلا بغيت سميتو إلا بغيت سينوس إي اش غادي تكون سينوس إي؟ هي غاسين ان دو كاري هي ان دو سور غاسين ان ان كاري بلس ان دو كاري. واضح؟ ومن هنا الوغ غادي ندخل لارك سينوس باش تولي عندنا هنا اي هي ارك سينوس ديال جيب ان دو سور غاسين ان ان كاري بلس ان دو كاري. فوالا. ويمكن لك دير لابليكاسيون نيميريك. دونك غنمشي نحسب هادشي. عطاك هو ان هو واحد ان ان هو واحد و ان دو هي 1.33. دونك غنمشي نرومبلاسيهم كالكولاتيس ونشوفو شحال غتعطي. غادي تخرج لك 53 دوغري تقريبا 53 دوغري. اذا سوا خدمتي بهادي ها هي خليتها لكم هنايا شتيها، سوا خدمتي اي كتساوي ارك طونجونس ان 2 سور ان 1 سوا خدمتي بهادي. دونك هنا غتخرج لك اي هي 53 دوغري. فوالا هذا هو ليكزيرسيس. نتمنى انكم تكونوا فهمتوه مزيان ما كاين حتى شي اشكال. وما كيبقى لك الا تشجعنا بالاعجاب اشتراك ومشاركه هذا الفيديو ودمتم في رعايه الله وحفظه. ونتلاقاو ان شاء الله في ليكزيرسيس 4 ديال الفيبر اوبتيك.